أنا فداك خيال تجاذبته التلال تحنو عليه كأم سفوحها والظلال لي في الطيور الشواد أنس وصحب وآل والصخر يا مي فيه عطف وماء زلال وأنت لمع سراب مضلل قد تال يا مي طال انتظاري وطال منك الدلال كأن قصدك همي ونهكتي والهزال يا مي في الصدر شمس بعيدة لا تطال بها أعاند دهرا هانت لديه الرجال وسوف يا مي أبقى وتضمحل جبال أنت يا مي زهرة حسدتها الزهور أسعديني بنظرة حين يلهو الحضور واملئيها حنانا كليالي لقانا عند تلك الجداول بين زهو الخمائل وحنين العنادل في سفوح ربا مي هل تذكرين نزهة ليل عيدي ليل ذبن حنينا خلف دير بعيدي ذاك بدء هنانا مي والبدر كان ساحر البسمات حائر اللفتات لصدى القبلات في مخاب هوانا قبل سوف تبقى بعدنا في الدهور وهي يا مي أنقى من هديل الطيور ويمر ورانا طبع لخطانا هازجين بشعري وسناك الأغر عبر دهر ودهري في دروب قرانا هيا قلبي أترابك الولد شاب وكم أيبس الكبر منهم قلوبا وشاب الكرام وكاد الزمان وما زلت يا قلب طفلا لعوبا سلسليها فالربيع ابتسم سلسليها فالربيع ابتسم وحل في الغاب رشف الأكؤس بين أزهار النديات اللما وحنايا ناعمات السندس رحلت يا هند قطعان الغيوم وانجلى الأفق بهيجا عبقا ودعا زهر الربا زهر النجوم وبمرآة الغدير اعتنقا سلسليها لوحت فيها الكروم لفؤاد بهواك احترق واشهدي ألوان شطآن السما في صفاها وصداها المؤنسي هند يا هند فدا عينيك ما همس الخلد وما لم يهمس الفراشات سكارى والطريق غارق في الزهر مواج الوشاح سلسليها ظمئ الوادي السحيق لطيوف الأدهر الأولى الصباح وارشفي يا هند وارشفي يا هند حتى نستفيق عبر هذا الغاب في أبهى صباح سلسليها في ضميري نغمة من فم عذب المجاني العسي وليدق ذرعا بنصح الحكماء يا نحولي أنت أبهى ملبسي هذه رباها والحقول والنبع والوادي الظليل ومغارتها والمروج الخضر والزهر الخضيل وجنائن الليمون والغضران والنسم العليل والشاطئ المسحور والغابات والقمر الجميل وبيوتها وحنين أيام إليها والنحول يا أرض أنطلياس
يا مهد الحداثة ما أقول، الدهر حار بحبنا لا الدهر فاز ولا العذول. أنا كيف أنسى دمعها والحب يبسم غيبه في خلوة رقص الربيع بها ومهرج عشبه، وحبيبتي قربي وما روض النعيم، وخصبه في منحنى طاب العناق به وجادت سحبه، لم يبق رغد لا ينادينا ويحلو نهبه، قبل الهوى سيان فيها شرقه أو غربه، في كل نحو قبلتان وللورود تنبه، وشذا عجيب الأخذ بالأرواح طاب مهبه، وبكل غصن حولنا حسد لنا وتشبه، في الحب لا طهر ولا عهر تبارك ربه. أنا من مباسمها رشفت سعادتي وملأت من أضوائها أكوابي، وكأنني غادرت في أرجائها قلبي وآمالي وزهو شبابي، ومديت في الدنيا شعاعا صافيا يهدي ولم يطمع بأي ثواب.